اهلا وسهلا، هلا بيكم، اكلوا بالعافية، شرفتونا. اهلا وسهلا، يا مرحبا، كثير الهلا بيكم. ذمه بركبتكم، ما تعوفون الاكل الا وانتم شبعانين. كلش مو خوش. مو خوش، مو خوش، تعبان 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 تعبان. حجي احمل والديك، شنو هاي؟ لحم دجاج غير كله لحم، ليش؟ ها هم صح، هاي جاي اقول لازم كله وحدهن. ايه، او كله دجاج. هم صح. ليش لحم ودجاج والبطن تخبط؟ صح، او كله بشوش، بشه هنا بشه هنا، البشه بالفاتحة زين. اسفين عم، اسفين، احنا غلطانين. حجي انتم غلطانين، هاي الخضرة بيها نقص. كراث كراث، ماكو كراث. صح، لازم صح، كيف غلطان. كان جايب هذا الماي قلاص صغير، غصيت هسه انا اشرب هذا، لازم كل واحد قلاص، انت غلطان. المفروض هاك كلنا يمه دولكه يشرب. هم صح. إيه. دولكه. إيه. ليش؟ حتى عطش مرة ثانية، مرة دولكه ما تقوى. على شنو؟ على بطاله. ها بطاله، هو الصح بالبطاله. شلون جاي؟ غلطان. غلطانين. والله غلطانين غلطانين. اسفين عم، اسفين، الغلط بينا، غلطنا ومنكم السماح. ها اي، وبعدين تعال تعال، والله غلطان. شنو؟ هاي قديمة، هاي قديمة هاي. صحن صح، لا شو تسوي انت؟ تسوي بوفيه؟ انا اريد اخذ من هذا شوية ومن ذاك شوية، اخذ بكيفي. غلطان. غلطانين هسه لو كل من صحن. ها كل من وصحنه بعد هو متشكل وخالص هسه. غلطان. غلطانين. اسفين عمي، الغلط بينا. دخل دخل سفري سفري. شنو سفري؟ سفري اخلي هاي، اخلي سفريات وليج، يجوز واحد ما مشتي ياكل. اكل بالبيت ها واقرا لك شو اسمها الفاتحة. عمي شنو هم؟ غلطانين. غلطانين. اي عمي حقك، الغلط بينا. استلم هاك، شوف يلا هاك يلا. هسه انت ما لقيت مكان الا هذا، شلون؟ خليه بالبيت، بالبيت على التكييف وقاعدين ومرتاحين، لا ذبان لا غلطان. عمي غلطانين بالجامع. بالجامع. ها نصلي، خلصنا صلينا، وراها وين؟ ناكل. مو هنا. ادري عمي، ادري عمي، كانت ذبان انا مطيره. عمي قاعة. ها أأجر قاعة. ها. okay شنو؟ حسب الناس كلها بالقاعات، بعد ما اكو هاي بالشارع وهاي الذبان. خويا شنو ذول؟ غلطانين. غلطانين. اسفين عمي، اسفين، اخ يا الغلط بينا. اخ يا يما يا ظهري يا ها ها ها. ها. عم انت شنو عزيمة عزيمتك؟ والله شلون ميوزه وناس واقفة، ناس شياب احنا وين؟ غير بالقاع نتربع ناكل، شو الحاجة؟ عم انت غلطان. انا مريض، انا مريض. ها. كرسي وطبله وقعدني. هذا طاح وقومناه، ترى طاح قبل شوي. عمي افرشوا الشارع كله زوالي وخلوا الناس تتمدد وتاكل. الاكل ما غريب. تتمدد زين، هضم يصير اقوى. ايه صح. اسفين عمي، واحنا غلطانين، والعزيمة الثانية انا واكلكم بيدي. غلطانين، ماكو لبن، اللحم ما مستوي، شارعهم بذبان هواي، التمن مالح، ابو البيت ما صابغ شواربه، مو خوش عزيمة، الجواز العراقي سحق، المنتخب تعبان، المدارس مو زينة، شارعهم ضيق. غلطانين. عاشت ايديكم، خوش عزيمة. خدمتكم عمي، شرفتونا، اهلا وسهلا. مو خوش عزيمة. غلطانين، الصواني صغار، المرقه نوع واحد، والشاي بارد بارد. بعدنا ما صابين الشاي. لا عاد راح تصب الشاي بارد. بس انت غلطان. عزيمة مو زينة. اذا هاي حكم، العزيمة مو زينة، والدليل المواعين نسفتوه النسف.